بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد. أهلا بكم في درس جديد من دروس الفي ار بي نيكست. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن الريبورتس، كل حاجة تخص الريبورتس الخاصة بالاوبورتيونيتيز وازاي اطلع المعلومات او الداتا. الريبورت عبارة عن اوفر فيو او عين الطار كده عن كل حاجة بتحصل في السيستم، فاحنا نعرف كل ده ونعرف ازاي نجيبه. فيلا نبدأ في الفيديو بسرعة. اولا هنروح على السيرش بار هنا وخلينا نكتب سيلز بايبلاين ريبورتس اناليتكس. سيلز بايبلاين انا اناليتكس اولا بيديني كل حاجه خاصه بالاناليتكس فوق. هنا بيقول لي بالاونر ولا بالستيج، يعني تفلترها بالشخص اللي كريتها ولا بالستيج الخاص بيها. وهنا بنحط الفروم ديت والتو ديت، ده حاجه مانديتري. بنختار مثلا جانيوري 1. هنا الفروم ديت والتو ديت برضو نختار مثلا ديسمبر 31 ديسمبر مثلا، ونختار الرينج ولا انت عايزه مانثلي ولا انت عايزه كوارترلي، يعني تعرف بالشهر ولا بربع السنة. وبتختار هنا الاساين تو، يعني لو انت عملت الاوبورتونيتي دي لشخص معين. وهنا الستيتس، والله عايزها الاوبن كوتيشن، الكونفرتد، الريبلايد، تبدأ تفلترها. وعايزها بالاماونت ولا عايزها بالنمبرز، يعني مثلا هنا الفلوس 1000 و10000. هنا لو خليناها نمبر هيقول لي والله هنا 2، هنا 1 وهنا 2 مثلا او 3 او هكذا. وهنا دي الشركة اللي بنفلتر على اساس الكلام ده كله، وده الاوبورتونيتي سورس سواء جاي من اعلان فيسبوك. فهو بيديك كده كل الاوبورتونيتيز الموجودة وبيديك عنها اوفر فيو او ريبورتس تقدر تشوف وتحدد على اساسه الداتا الخاصة بيك. في طريقة تانية ممكن نروح للاوبورتونيتي من هنا مباشرة. تمام. بندوس على ليست فيو كده، نخليها ريبورت فيو ونخليها بالشكل اللي انت شايفه قدامك ده. تايتل، سيريس، اوبورتيونيتي، بارتي، ستاتس، وكل حاجه تقدر تفلترها من خلالها هنا اهو. زي ما انت شايف كل اوبورتيونيتي قدامك. وفي حاجه جميله برضو اسمها الداشبورد فيو، بيديك برضو كده زي اناليتكس او فيو بشكل كامل، بشكل رسومات جميل جدا. تقدر برضو تحدد من خلاله كل حاجه. هو ممكن عشان الاوبورتونيتيز الموجودة حاليا قليلة فانت شايف الموضوع ان هو سهل، بس لما يكون في مثلا 100 او 1000 او 2000 او اكتر، بتلاقي ان الريبورتس دي مهمة جدا، وكل حاجة خاصة بالريبورتس مهمة جدا بتطلع منها داتا. فده كان كل حاجة خاصة بالريبورتس الخاصة بالاوبورتونيتيز. يا رب الفيديو يكون بسيط وسهل وعجبكم، واشوفكم في فيديو جديد. سلام.